يعني إذا أنت مو مصدقة حكي هذا ما بعرف شو بدي أقول لك، ما بيصير تعملي معي هيك. يعني الناس بتتمنى تقعد معي وتحاكيني، إلا أنت بحسك مو طايقة تشوفيني. يعني عن جد ما بعرف شو بدي أقول لك، بس إذا انزعجت ما رح تكوني مرتاحة بحياتك وما رح تتوفقي فيي أبداً. شالو. أيوش. نعم. أنت منيح مو هيك؟ إذا عم تمثل دور الحكيم مثله منيح، بس ما في داعي تصدق حالك لهالدرجة. إيه شو فيها؟ لازم ألعب الدور منيح يا شالو، بعدين أنا هيك رح حس إني عن جد قادر ساعد الناس. ما شفتي هاي المسكينة يلي انت قلعتيها؟ مين بيعرف يمكن لو حكيتها كلمتين كانوا رح يساعدوها تحقق امنيتها، لو ما انت اجيتي وقلتي انتبهي هذا ايوش، هذا ايوش مو الحكيم. بس انا بهديك اللحظة كان عندي هذا الشعور اني بقدر ساعد مثل الحكيم، لهيك ديري بالك اذا انا عصبت منك يمكن يصير شي معك ويخرب لك كل حياتك، لهيك يا حلوة انت لازم تعتذري مني فورا. يلا لشوف. مو مصدقة؟ شكلها ناوية تعصبني لتشوف شو بعمل فيها. لحقي حالك شالو، معي حق؟ يلا خلص رضيت، قبلت اعتذارك، بتمنى لك السعادة بنتي. عن إذنك، سلام. عن جد ما بعرف ليش خلاني أحس براحة جواتي. شو عم خبص بالحكي؟ شكلي انعديت منيها. أخي ريشي، أخي ريشي وينه؟ لا مو معقول أخي ريشي، وينك لهلا؟ صار لي زمان بعت له الرسالة، معقول لهلا ما قراها؟ خليني ارجع احكي معه. وين رحت هلا يا ريشي؟ وين بدك تكون رحت؟ يلا تعال بسرعة، يعني أنا لبست وجهزت حالي ولازم أنت تكون جاهز كرمال المراسم، وأنا كمان لازم أكون معك هنيك مشان ساعدك، بس أنت اللي بدك تشعل النار لأنه هي هي شغلتك يا أخي. وين رحت هلا يا ريشي؟ يلا تعال وخلصني. وينه؟ ليش لهلا ما نزل؟ وانتي ليش لساتك واقفة هون؟ مشان احكي مع ايوش، ناطرينه هون لينزل. ديري بالك، انا اذا عصبت منك يمكن يصير شي معك ويخرب لك كل حياتك، لهيك يا حبيبتي انتي لازم تعتذري مني فورا. يلا خلص رضيت. مو معقول، على شوي فكرته لأيوش عن جد الحكيم. معقول كيف قدر يخليني أحس هيك؟ معقول خلاني صدقه عن جد بهالبساطة؟ غريب، كيف فكرته الحكيم؟ أيوش مو هيك كان مبين شالو؟ مشان هيك كنتي عم تخبريه بطلبك، بس شكله ما رح يقدر يحقق لك إياه. إيه لأنه تدخلتي بيناتنا. أنا ما تدخلت بيناتكم، أنت اللي تدخلتي. يعني اللي بقصده إنه لو ما أجيت أنا كان ضل عم يضحك عليكي. مو مهم، المهم شو النتيجة والباقي حكي فاضي. أنا رح كون معه. ما شفتي كيف كان عم يحاكيني؟ عن جد ما في أظرف من هيك. شو يا بنات؟ شو صاير لكم؟ وحدة عم تزورني والثانية عم تضحك لي.